السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين قناة بالحاج ايكونوميست. نتمنى من الله انكم تكونوا على خير ان شاء الله. فيديو جديد على القناة. هذا الفيديو ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيه التصحيح ديال ليكزامان ديال فان سيمستر ديال 2017 2018 ديال الموديل ديال لا فيسكاليتي ديال لونتربريز، بالضبط ديال لياس اللي تيتقرا في الاس 5. بيان سور هاد ليكزامان هذا راه ديال لا دوزيام سيسيون، يعني ديال الراتراباج داكور ديال لونيفرسيتي ابن طفيل. نبداو على بركة الله. ليكزامان ديالنا هو هذاك تتشوفوا فيه باج وحده. انا ما كفانيش باش انه يجي في باج وحده، درتو في دو باج داكور. الامتحان ديالنا هو هذاك تتشوفوا لان يونيفرسيتي 2017 2018. اول حاجه كما قلت لكم تديروا فاش تقبطوا الورقه ديال ليكزامان بحال هكا، اول حاجه تندير هي تنتاكد من لو نومبر ديال لي باج. هذا ليكزامان هذا راه فيه غير باج وحده، يعني فيه ورقه وحده. تتاكد من عدد الاوراق ديال الامتحان، واش الامتحان فيه 3 الورقات ولا 4 الورقات ولا 5 الورقات الى اخره. اول حاجه تندير هي تنتاكد من عدد الاوراق ديالي. ثاني حاجه تندير هي تنقرا الامتحان كامل، شتي مع هاد يونيفرسيتي ابن طفيل من هنا حتى اخر حاجه مكتوبه في ليكزامان ديالي. بارفو تلقى بون كوراج ولا تلقى عدد الاوراق 1 على 1 الى اخره داكور. تنقرا الامتحان ديالي كامل. هانتوما كتشوفوا هاد الدوزيام سيسيون لا ديغي، تنتاكد من لا ديغي د ليكزامان باش نعرف نجيري لو طون ديالي. عندك ساعه ونص في هذا الامتحان هذا. اوكان دوكيمون ني اوتوريزي، يعني ني بلو كونطابل ني كود جينيرال ديال لي زامبو ني ريان داكور. لو ريزولتا دوف اتر جوستيفي، يعني اي ريزولتا غادي ديرها في ليكزامان ديالك راه خصها تكون جوستيفي. يعني جوستيفيا فين؟ جوستيفيا نيت في الورقه ديال التحرير. نبداو على بركه الله. ليكزامان ديالنا اين سوسيتي انونيم. فاش نقول سوسيتي انونيم يعني اس ا، يعني هذه لا فورم جوريديك ديال لا سوسيتي. ولي سوسيتي انونيم هادو راه يسون امبوزابل ا لياس، ماشي باغ اوبسيون ولا، يعني راه يسون امبوزابل ا لياس. سبيسياليزي يعني الا قالك سبيسياليزي يعني لاكتيفيتي برانسيبال ديالها راه جايه. شنو لاكتيفيتي برانسيبال ديالها؟ دون لا فونت دو بور، يعني هاد لاكتيفيتي برانسيبال ديال هاد لا سوسيتي تدير تتبيع الزبده لو بور. والبور كي تنعرف انا راه واحد البرودوي اللي هو جوجي دو برومي نيسيسيتي. يعني فاش نكون تحسب الكوتيزاسيون مينيمال غادي نرد البال لهاد الفونت دو بور. يعني راه الشيفر دافير ديال الكوتيزاسيون مينيمال تنضرب في 0.25%. بحال السكر، بحال الغازوال، بحال برودوي بترولي، بحال لا فارين داكور. يعني تنضرب في 0.25%. يعني راه من فاش تكون تقرا ليكزامان تتاناليزي لي شوز، تتسطر على الحوايج اللي مهمين الى اخره. écrit depuis 6 ans، يعني تنقول هنا بان لونتربريز راه écrit depuis 6 ans، يعني راه صافي راه امبوزابل اليات وتا لا كوتيزاسيون مينيمال راه خصها تخلصها. يعني ابارتيغ من 6 ans تتولي لا كوتيزاسيون مينيمال اللي امبوزابل. وفاش تلقى عاوتاني هاد دوبوي 6 ans يعني خصني نرد البال عاوتاني شنو جاي من بعد. هانتوما غادي الفكره اللي غادي نقول لكم هادشي من بعد. باغ دي زاكسيونير، يعني كاين 10 ديال لي زاكسيونير في هاد لا اس ا. وانا كنت نعرف في السوسيتي انونيم مينيموم يقدروا يكريوها هما 5 لي بيرسون. راه ماشي بالضروره تعطيك دي زاكسيونير، تقدر تقول غير سوسيتي انونيم وانت خصك تكون عارف بان شركه، هاد الشركه الفورم جوريديك ديال هاد لا سوسيتي راه المينيموم د بيرسون اكزيجي هما 5 بيرسون، هما اللي يقدروا يديروا سوسيتي انونيم. عاد تشوفوا الكابيتال الى اخره. المهم هاد السوسيتي ديالنا في ليكزومبل ديالنا فيها 10 ديال لي زاكسيونير، 10 ديال لي زاسوسي افيك ان كابيتال سوسيال ديال 30000 درهم اللي بيغي ا اوتور 85%. داكور. الكابيتال سوسيال ديال هاد الشركه اللي قلنا سوسيال لقيت عندنا لي زاسوسي، يعني الكابيتال سوسيال ديالها 30 مليون ديال الدرهم اللي بيغي اوتور 85%. يعني اللي بيغي اوتور يعني ما مليبيريش كامل داكور، اللي بيغي اوتور 85%. ولكن باش نقرا اوتور اللي بيغي اوتور 85% خصنا ديما نرد البال فوقاش تكريات لونتربريز. هانتوما ردوا البال كريي دوبوي 6 ans. وانا تنعرف ان الماكسيموم باش ان لونتربريز ليبيري هادوك لي زاكسيونير ولا لي زاسوسيي ليبيريو لي بار ديالهم في الكابيتال راه المينيموم ماكسيموم 3 ans. يعني 3 ans راه خص تكون لي تليبيرا الكابيتال. دابا هنا كتشوفوا هنا دوبوي 6 ans، يعني راه الكابيتال اللي توتالمون ليبيري. راه ما تديوش كاع هادي ما تبقاش خدامه في هاد لوكا هادي. يعني تقدر تكون غير بياج هادي، ولكن على ما خصك تعتمد على فوقاش تكريات لونتربريز. لحقاش كما قلت لكم راه كاينه واحد لا دوغي مينيموم باش واحد لا دوغي ماكسيموم باش ان الكابيتال خصو يتليبير داكور. وبيان سور هاد لانفورماسيون ديال غادي تنفعك من بعد باش ان الا كان مثلا واحد من هاد لي زاكسيونير ولا هاد لي اسوسي سلف لونتربريز عطاها واحد الكريدي. يعني فاش يعطيها واحد الكريدي بالمقابل لونتربريز تعطيه دي زانتيري، وهادوك لي زانتيري راه تعتبروا بالنسبه للونتربريز دي شارج، وباش يكونوا ديديكتيبل سور لو بلون فيسكال
سوغ لو بلون كونطابل راهم ديديكتيبل عند لونتربريز، عندها الحق تعتبرهم دي شارج، ولكن سوغ لو بلون فيسكال بيان سور خصهم يحترموا واحد المجموعه ديال القواعد. N-3, il a participé à hauteur de 60% dans la création de groupements d'intérêt économique GIE. يعني هاد لونتربريز هاد لا سوسيتي انونيم شاركات في التاسيس ديال واحد مجموعه المصالح الاقتصاديه، واحد الجروبمون دانتيري ايكونوميك، وعندها 60% من الكابيتال ديال هاد الجروبمون دانتيري ايكونوميك. grâce à une stratégie d'intégration, les stratégies que tu trouves في الماركتينغ stratégie d'intégration, il a créé en N-2 يعني تصافي هنا دابا انا فاصله يعني تسالات لانفورماسيون اللي عندها علاقه بالجروب دانتيري ايكونوميك لابار ديالها. دابا دي انفورماسيون اخرى، il a créé en N-2 هاد لا سوسيتي انونيم un magasin pour la commercialisation d'une marque internationale de mini réfrigérateur. داكور، دابا هاد لا سوسيتي انونيم اللي تدير جوج حوايج، عندي لي سبيسياليزي في لافون ديال البور، و اون باراليل راه تدير شنو؟ تدير لا كوميرس ديال واحد لا مارك، واحد العلامه تجاريه عالميه ديال الميني ريفريجيراتور. يعني البروف هنا ما بغاش يعطيكم اسم العلامه باش بوغ ايفيتي لا بوبليسيتي الى اخره. يعني راه غير مارك انترناسيونال، فاش نقول مارك انترناسيونال راه اي مارك انترناسيونال تقدر تحك في بالك، داكور، ديال لي ريفريجيراتور بيان سور. دو ليكزيرسيس ان، يعني هاد ليكزيرسيس اللي غادي حنا نحسبوا الياس ديالو، لو شيفر دافير جلوبال اور تاكس، يعني الشيفر دافير اور تاكس بيان سور. فاش نقول شيفر دافير جلوبال اور تاكس يعني هاد المونطو هذا ديال 43 مليون درهم راه ماخوذ من السي بي سي، ماخوذ بالضبط من الشيفر دافير اللي كاين في كلاس 7 بيان سور. علاش؟ لحقاش راه اور تاكس رياليزي بار لا سوسيتي وصل 43 مليون ديال الدرهم. كومبوزي انسي، دابا 43 مليون ديال الدرهم شنو فيها؟ فيها واحد الشيفر دافير اللي هو عنده علاقه بالبيع ديال الزبده 33 مليون، وفيه واحد لابار من الشيفر دافير اللي عنده علاقه بالبيع ديال هاد الثلاجات، داكور، 10 مليون ديال الدرهم. يعني فاش كنت تحسب كوتيزاسيون مينيمال، هذا راه غادي تامبوزا في كوتيزاسيون مينيمال ب 0.25%، وهذا ب 5%، 0.25%، وهذا ب 0.5%، داكور. هاكا تبقاو تاناليزيو ليكزامان ديالكم ونوطيو، تتقراو تنوطيو لو ريزولتا كونطابل نيت دو ميم اكزرسيس. يعني ان اكزرسيس هذا د ان، لو ريزولتا كونطابل دو نيت دو ميم اكزرسيس اي 2 ناقص، راه ديفيسيتير. ردوا البال هاد العلامات واش ناقص ولا زائد. دابا فهاد لوكا ديالنا راها ناقص 140,000 درهم، ناقص 140,400 درهم. سولوي ديال ليكزيرسيس بريسيدون يعني ديال ان موان زان ايتي 75,000 درهم، يعني كانت بوزيتيف، كانت بينيفيس. العام اللي فات كانت بينيفيس، ان موان زان كانت بينيفيس. يعني فهاد لوكا هذا لونتربريز غتخلص اما الياس ولا لا كوتيزاسيون مينيمال. شوفوا لا سوسيتي افي كالكولي ان امبو سور لي سوسيتي، يعني حسبات واحد الياس ابارتيغ من ريزولتا فيسكال نت قد 80,000 درهم. Sur cette base, il a déclaré et versé les acomptes prévisionnels. يعني فاش حسبات هاد 75,000 درهم اللي هي كانت بيان سور سميتو ريزولتا كونطابل اللي كما تشوفوا ماشي ديفيسيتير، اللي راه بوزيتيف، يعني هذا ماشي ديفيسيت. على لا باز ديال هذيك ريزولتا فيسكال نت بيان سور راها حسبات لواحد لامبو، حسبات الياس اللي خرج لها 80,000 درهم، وعلى اساس هاد 80,000 درهم خلصات وديكلارات لي زاكونت بريفيزيونيل. يعني كل بوندو هاد اكزرسيس ان راه كل تريمستر كانت تفيرسي 25% من هاد لو مونطون ديال 80,000 درهم، داكور. À la fin de N, يعني في الاخر ديال ليكزرسيس، لو groupement d'intérêt économique a réalisé un résultat comptable de déficitaire. ردوا البال الناقص 42,000 درهم. يعني هاد الجروبمون دانتيغي ايكونوميك، هاد مجموعه المصالح الاقتصاديه اللي لونتربريز عندها 60% من الكابيتال ديالها، راه دار واحد الريزولتا كونطابل اللي هي ديفيسيتير ب 42,000 درهم. لي زانفورماسيون اكستري دو كونت برودوي اي شارج. دابا هذا عندنا واحد ليكستري من لي زيليمون ديال لا كلاس 7 من لي برودوي. عندنا اوت برودوي ديكسبلوطاسيون مليون، عندنا سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون، عندنا لي برودوي فينونسي، عندنا لي برودوي نون كومون، عندنا لي بريم روسو دو كونسيسيونير، داكور. دابا نتوما واحد الحاجه مهمه، واحد البوان مهم ما تبقاو تردوا له البال. هانتوما ردوا البال، وغادي واحد لوبسيرفاسيون غادي تشوفوها كاع في لي زيكزامان. فوق ما تلقاو واحد لا سوسيتي اللي تدير لا كوميرسياليزاسيون ديال واحد البرودوي اللي هو جوجي دو برومي نيسيتي كيما قلت لكم، بحال البور ولا لا فارين ولا الميديكامون ولا الغازوال ولا كاع هذوك لي برودوي اللي هما جوجي دو برومي نيسيتي، فاش تجيو السي بي سي ديالها بالضبط في هذا في لا كلاس 7 غتلقاو ديما كاينين لي سوبفونسيون. اللي ما كانتش سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون غتكون سوبفونسيون ديكيليبر، المهم ضروري تكون معطيها لها واحد سوبفونسيون. علاش؟ لحقاش هاد لي زونتربريز كيديروا لا برودكسيون ديال واحد البرودوي اللي هو جوجي برومي نيسيتي،
يعني بهذا لو كان هذا الدوله تتفرض على لي زونتربريز تقول بون فوالا البري باش غادي تبيعوا هذا لو برودوي ديالكم. بارفوا هذاك لو برودوي تيكون طايح على لونتربريز غالي، يعني هي تصدق بيعه بواحد الثمن اللي هو طايح وتيقدر يدير لها خساره. على داك الشيء باش الدوله تعطي سواء الدوله ولا سواء لي زوفيس اللي عندهم علاقه بهذاك لاكتيفيتي ديال لونتربريز تعطيهم واحد دي سوبفونسيون. تيكونوا هاد لي سوبفونسيون هما على شكل مساعدات، اما تيكونوا ديكسبلوطاسيون ولا ديكيليبر. داكور علاش بور كومبونسي ديك لا بيرت باش انهم يغطيو هذوك النفقات باش انها ما تطيحش في لا فاييت وما تطيحش في واحد الريزولتا اللي هي ديفيسيت. داكور هادي غير اونتر بارونتيز ديروها بين عينيكم بان فوق ما تشوف لونتربريز تدير هاد الكوميرسياليزاسيون ولا تدير لا برودكسيون ديال هاد لي برودوي اللي هما جوجي دو بروميير نيسيسيتي راه اوتوماتيكمون غتلقى لي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون. برودوي فينونسي 1,500,000 درهم، برودوي نون كورون 600,000 درهم، بريم reçu de concessionnaire 200,000 درهم. اوبيراسيون اكريتور كونطابل. دابا شنو دارت لونتربريز في لا فان ديال ليكزيرسيس ولا بوندو ليكزيرسيس؟ هادو هاد لي زوبيراسيون هادو او نومبر دو سبا. اول اوبيراسيون encaissement d'une créance douteuse provisionnée totalement en N-1 d'un montant ديال 30,000 درهم. يعني هنا واحد الكليان كنا مكلاسيينو بارمي لي كليون دو دو لي تي جي او خلصنا بوندو ليكزيرسيس ان 30,000 درهم الوغ حنا في N-1 كنا دايرين عليه واحد لا بروفيزيون. واخا لو كونطابل ابي اومي d'enregistrer une opération de vente à crédit d'un montant de TTC ديال 14,500 درهم réalisé le 22 le taux de la TVA est de 20%. شنو قال لك بان الكونطابل راه نسى ما قيدش وما دوش في الجورنال واحد لوبيراسيون ديال البيع. بيان سور هذا البيع تم اكريدي، المونطون ديال البيع هو 14,500 وفي وسط 14,500 كاين لا تي في او طو ديال 20%. داكور لوبيراسيون نيميرو 3 ديستريبيسيون دو ديفيدوند دان مونطون ديال 125,000 درهم. ديستريبيسيون ردوا البال بقاو تسطروا، ماشي غير نسمع لي ديفيدوند نقول شنو لي ديفيدوند راه لي برودوي نو امبوزابل. رد البال راه ديستريبيسيون ها هي تا البروف راه دايرها لك في الاول وكاتبه دي بالماجيسكول ماشي تا مينيسكول ما دارتها حتى في وسط الكتابه باش ما تدوخش، راه دارتها في الاول ديال لا فراس ديستريبيسيون دي ديفيدوند باش ما تزغلطش. داكور ديستريبيسيون ماشي هي ريسيبسيون ماشي هي روسيو. داكور راه ديستريبيسيون راه لونتربريز اللي عطات لي ديفيدوند دا مونطون ديال 125,000 درهم. اكيزيسيون دان تيران بور اون فالور دوريجين ديال 5,000 درهم 500,000 درهم. لو كونطابل انسكري دون لي شارج اون دوتاسيون زامورتيسمون ديال 25,000 درهم. شنو دار دابا لونتربريز في بوندون هاد ليكزارسيس ديال ان لونتربريز ما سالش الى اكي المهم شرات واحد التيران لا فالور دوريجين ديالو 500,000 درهم الثمن باش شراتو، والكونطابل دوز عليه واحد دار لامورتيسمون ديالو دوتاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون ديال 25,000 درهم. لوبيراسيون 5 لي فري دو بوبليسيتي كونطابيليزي دون لي شارج دو ليكزارسيس سيليف 18,000 درهم. représente la valeur de 1,200 porte-clés dont 200 ne porte pas le dont porte-clés dont 200 ne porte pas le sigle ديال لا سوسيتي. دابا شنو قلنا هنا بان parmi les éléments ديال لا شارج كونطابيليزي يعني في فري دو بوبليسيتي كونطابل دوز 18,000 درهم. هذه ديالاش ديال واحد لي بورت-كلي فرقاتهم لونتربريز على لي كليون ديالها. كاين 1,200 بورت-كلي ومن بين هذوك 1,200 بورت-كلي كاين 200 نو بورت با ليدونتيتي نو بورت با لو نون دو لا سوسيتي ولا هذاك السين ديالها الى اخره. يعني هذوك 200 بورت-كلي ما عندهم حتى شي علامه تجاريه ديال لا سوسيتي، و1000 الاخرين عندهم علامه تجاريه. المونطو توتال ديال هاد لا شارج هو 18,000 درهم. لوبيراسيون رقم 6 achat de mini réfrigérateurs au cours de mars. يعني شرات لونتربريز كما تنساوش بان لاكتيفيتي ديال لونتربريز الثانيه راه تدير لا كوميرسياليزاسيون ديال لي ميني ريفريجيراتور مارك انترناسيونال دي ميني ريفريجيراتور. داكور شرات عند واحد فورنيسور auprès d'un même fournisseur pour 111,000 درهم تي تي سي. لو ريغلومون a été effectué par chaque baril. شنو دارت هنا لونتربريز شرات واحد لي ميني ريفريجيراتور au cours de mars يعني pendant le mois de mars كامل ديال ليكزارسيس اللي تحسبوه هذا تحسبوا الياس ديالو. شراتو منين auprès d'un même fournisseur. ها هي دارت كونتر بارونتيز غير ما بغيتيش تفهم دارت auprès d'un même fournisseur pour 111,000 درهم تي تي سي. لو ريغلومون a été effectué par chaque baril. هنا فاش نبقى هاد لوبيراسيون بحال هكا ديال لي زاشا
بالاخص فاش تكون عندك بحال دابا بلا كيس ولا واحد الموين دو ريغلومون اللي هو نون اوتوريزي باغ لا لوا. ديما اناليزي لا فراز مزيان، شتي البلوريال والسانغولي اناليزي. بحال دابا شنو عندي هنا لي زاشا، شتي راه كاينه اس ديال بلوريال، ما قالتلكش اشا وحده، ما قالتلكش غير شراء واحد، ولكن لي زاشا واحد المجموعه ديال المشتريات. دو ميم دو ميني ريفريجيراتور دو موا دو مارس، يعني واحد المجموعه ديال المشتريات، مجموعه ديال لي زوبيراسيون ديال لاشا ديال هاد المارشونديز هادي ديال الموا دو مارس ديال ان، ولكن كامل هاد لي زاشات داروا عند فورنيسور واحد. داكوغ، يعني هنا تحت القاعده قدامي. L'opération numéro 7, acquisition d'une machine de conditionnement dont la durée de vie est de 10 سنين pour une valeur d'origine de 5000 dirhams. La dotation aux amortissements correspondante passée dans les charges de l'exercice N est de 65 dirhams. يعني شنو دارت لونتربريز؟ شرات واحد الماشين دو كونديسيونمون. علاش؟ لحقاش تدير البور، تدير لا برودكسيون دو بور، يعني احتاجت هاد الماشين دو كونديسيونمون دون لا دوغي دو في د 10 سنين. يعني هاد لا دوغي دو في الماتيريال اوتياج راه لا دوغي دو في ديالو 10 سنين، يعني الطو دامورتيسمون ديالو هو 10%. بوغ اون فالور دوريجين، ديما تبارطبراو لي فالور دوريجين. علاش؟ لحقاش كاين البرانسيب ديال الكو هيستوريك تيقولنا بان لي زيموبيليزاسيون تيدخلوا للبيلون افيك لا فالور دوريجين ديالهم ولا لا فالور هيستوريك ديالهم اللي هي هادي فالور دوريجين. هذا هو البري باش تشرا، وهذا هو البري باش يدخل للبيلون، هذا هو البري باش غادي يبقى. داكوغ، في البيلون حتى تامورتا ديك الساعه تسوبريميوهم البيلون، ما تيبقاش يدور في البيلون. اول سؤال، calculer le résultat fiscal de l'exercice N. فاش نقول résultat fiscal يعني راه résultat fiscal net ديال l'exercice N. وبيان سور كاين واحد المجموعه ديال زيتاب باش توصل لهاد لوبيراسيون هادي. calculer le montant de l'IS dû par la société au titre de l'exercice N et procéder à la liquidation. نبداو على بركة الله. اول حاجه تنديرو هي كما قلت لكم ديما تنديتيرمينو لو ريزولتا كونطابل جينيرال. خاص فاش يكون عندنا جوج ديال لي ريزولتا كونطابل، عندنا ريزولتا كونطابل ديال الشركه وعندنا ريزولتا كونطابل ديال جروبمون دانتيغي ايكونوميك. ريزولتا كونطابل تديتيرمينو كما قلت لكم على اول حاجه ديتيرميناسيون ديال ريزولتا كونطابل ديال لا سوسيتي. ريزولتا كونطابل تساوي لا سوم دي برودوي، يعني لا سوم ديال لي زيليمون ديال لا كلاس 7 تنقصوا منه لا سوم ديال لي زيليمون ديال لا كلاس 6. داكوغ، يعني لي كونط ديال كلاس 7 موان لي كونط ديال لا كلاس 6. ريزولتا كونطابل ديال لونتربريز ديالنا في هاد الوقت هادي راه هو 140,000 درهم، حاجه ديفيسيتير. راه عندكم في لي نونس ديال ليكزارسيس ديال ليكزام ناقص 140,000 درهم. ديتيرميناسيون دو ريزولتا كونطابل ديال جروبمون دانتيغي ايكونوميك. ريزولتا كونطابل ديال جروبمون دانتيغي ايكونوميك شنو تساوي؟ هي لا سوم ديال لي برودوي ديال لا كلاس 7 موان لا سوم ديال لي شارج ديال كلاس 6 ديال جروبمون دانتيغي ايكونوميك. عطاتكم محسوبه، راه خصكم تحسبوها نتوما دابا عندكم هاد ليكزام محسوبه، هي ناقص 42,000 درهم. عندنا دابا ديتيرمينيو لا بار د لا سوسيتي او ريزولتا كونطابل ديال جروبمون دانتيغي ايكونوميك. دابا شحال لونتربريز تمتلك في هاد لا بيرت ديال جروبمون دانتيغي ايكونوميك. كي تنديرو تنقطعو هاد الريزولتا كونطابل ديال جروبمون دانتيغي ايكونوميك اللي هي هادي، تنضربوها في لا بار د لا سوسيتي او كابيتال ديال الجروبمون دانتيغي ايكونوميك اون بورسونتاج بيان سور. يعني تنقبض هاد الريزولتا كونطابل ديال الجروبمون دانتيغي ايكونوميك تنضربها في لا بار د لا سوسيتي في الكابيتال ديال الجروبمون دانتيغي ايكونوميك. راه عندكم لا بار ديالو هي 60%، لا بار ديال لا سوسيتي هاد سوسيتي انونيم في الجروبمون دانتيغي ايكونوميك هي 60%. دابا هاد 42,000 درهم مضروبه في 60% تعطيكم ناقص 25,000 درهم و200. هادي راه واحد لا بيرت، يعني واحد لا شارج بوغ لونتربريز. فين تنديرو لونجسترومون كونطابل ديالها تنديرو لونجسترومون اوتر شارج ديكسبلوطاسيون وبالضبط في الكونت 6185 بيرت سور اوبيراسيون فيت اون كوم. هذا هو لونجسترومون كونطابل ديال هاد لا بيرت هادي. سا ريبريزونت بوغ لونتربريز اون شارج بيان سور. وكانت برودوي عاوتاني راه غتكون برودوي امبوزابل، غتلقاو عاوتاني في اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون، تلقاو في برودوي سور اوبيراسيون فيت اون كوم ولا بروفي سور اوبيراسيون فيت اون كوم، تلقاو عاوتاني في لا كلاس 7. ديتيرميناسيون دو ريزولتا كونطابل جينيرال. دابا غادي ديتيرمينيو الريزولتا كونطابل جينيرال. اش تساوي الريزولتا كونطابل جينيرال؟ تساوي هي الريزولتا كونطابل ديال لا سوسيتي هادي ناقص 140,000 درهم، وتنزيد عليها هاد الديفيسيت، يعني الديفيسيت تنزيد عليه ديفيسيت اخر ديال لا سوسيتي لا بار ديال لا سوسيتي في هاد البيرت هادي ناقص 140 ناقص 42 ناقص 25,200 هي لا بيرت. غتعطيكم واحد لا بيرت توتال، واحد الريزولتا كونطابل جينيرال ديال لا بيرت ديال ناقص 165,600. هانتوما كتشوفوا بعد ما كانت 100 ناقص 140,000 درهم، هاد لا بيرت كانت غير 140,000 درهم ولات 165,600 لا بيرت، يعني زادت. علاش زادت؟ حيت زدنا عليها لا بيرت لا بار ديالها في لا بيرت ديال الجروبمون دانتيغي ايكونوميك. حنا ديتيرمينينا لو ريزولتا كونطابل جينيرال.
دابا قبل ما ندوزو للطابلو ديال لي ريانتيغراسيون ديديكسيون تنبغي ديما نقول لكم بانكم ديروا لا ديفيرونس ما بين لونغيسترومون والكونطابيليزاسيون. لونغيسترومون راه هي الكونطابيليزاسيون، ولكن البي ام ولا الريغلومون ولا الانغيسترومون د ريغلومون ولا الكونطابيليزاسيون ريغلومون راه ماشي بحال بحال. داكور، لونغيسترومون ولا الكونطابيليزاسيون راه ماشي هي فاش ندير البي ام ولا الريغلومون ولا لونغيسترومون الى ريغلومون ديال واحد لوبيراسيون. داكور، خصني نفرق. قال لك بان الكونطابل راه دار غير لونغيسترومون ولا لا كونطابيليزاسيون ديال لوبيراسيون، ولكن فاش يقول لك راه دار لو ريغلومون ولا لو بي ام ولا دار لونغيسترومون ديال الريغلومون ولا دار الكونطابيليزاسيون ديال البي ام، هنا كاين فرق. داكور، ندوزو للطابلو ديال لي ريانتيغراسيون ديدكسيون ديالنا. بيان سور سون اوبلي بيان سور فيغ اتونسيون تو ديال التي في، يعني فاش تكون عندي شي اوبيراسيون تيستي. اول اوبيراسيون غادي اناليزيو هي لونكيسمون دو كريونس دو توز بروفيزيوني توتالمون en n-1 d'un montant ديال 30000 درهم. داكور، دابا لونتربريز شنو دارت هنا اونكيسات واحد لا كريونس دو توز بروفيزيون. كنا دايرين على واحد لا بروفيزيون ليكزارسيس اللي قبل ما هاد ليكزارسيس تحسبوا الياس ديالو. المونطون ديال لا بروفيزيون هو 30000 درهم. داكور، constitution d'une provision pour dépréciation après le reclassement ديال الكليون بيان سور. غنعاودو نديرو لا ريكونستيتيسيون ديال لوبيراسيون. في الاصل لوبيراسيون كيفاش كانت. داكور، قبل ما تشوفوا قبل ما كانوا هاد لي زوبيراسيون اللي تشوفوا هنا، راه قبل ما ندير هاد لونتربريز هاد البروفيزيون هادي بيان سور راه درت لو كلاسمون ديال لو كليون. لقيت لكم هنا كريونس دو توز، يعني راه كان كل كليون اوردينير عادي ودخلنا معاه في واحد الصراع ولا واحد الليتيج واحد المشكل ودرنا له لو كلاسمون وكلاسيناه من كليون اوردينير لكليون دو تو ليتيجيو. يعني شنو درنا؟ ديبيتينا لو كونت كليون دو تو ليتيجيو وكريديتينا كليون. داكور، يعني خرجناه من هذاك البوست ديال لي كليون وديناه سميتو الكليون دو تو ليتيجيو. داكور، هنا درنا لو كلاسمون تسمى لو كلاسمون ديال الكليون. عاد درنا لا كونستيتيسيون ديال لا بروفيزيون بور ديبريسياسيون. داكور، بعد ما درنا بيان سور لو كلاسمون ديال الكليون. كيفاش نديرو لا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون بروفيزيون بور ديبريسياسيون ديال الكريونس د لاكتيف سيركولون؟ كيفاش درنا لها؟ بيان سور هاد دوتاسيون ديكسبلوطاسيون بروفيزيون راه اليمون ديال كلاس 6، يعني ديبيتينا الكونت 30000 درهم وكريديتينا لو كونت بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كليون او كونت راتاشي. هذا الكونت ديال لاكتيف سيركول اور تريزور. كريديتا لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون اللي تيكونوا في لا كلاس 3 ولا كلاس 2 راه بيان سور تيجيو في الكريديت. كريديتا 30000 درهم. بيان سور، بيان تري بيان. دابا سي كيفي كونطابلومون هاد النهار هذا شنو دار الكونطابل؟ داكور، مثلا هنا ما عندكمش هنا باش تاونكيسات هاد لا كريونس. انا درت خديت لا بونك. داكور، خديت الفلوس دخلت لا بونك، يعني لا فوا ولا داكشي سي كون اون بونك فا اوغمونتي. داكور، علاش؟ لحقاش الكليان خلصنا. باش خلصنا هاد الكليان ب 30000 درهم، يعني شنو خصني نسولدي؟ خصني نسولدي هذاك لو كليون. وفين كاين هاد لو كليون؟ كاين بارمي لي كليون يعني هذوك الزبناء ولا دوك العملاء المشكوك بهم او المتقاضين، يعني داخلين معاهم في المحكمه، حنا وصلنا حتى المحكمه. داكور، 30000 درهم يعني سولديتو، يعني ما بقاش يسالني، ما بقيت نسالو ودخلت فلوسي. الفلوس هذا مثلا في لابونك. بما انني رديت فلوسي، لاجوستومون ديال لا بروفيزيون ندير لاجوستومون ديال لا بروفيزيون. علاش؟ لحقاش هاد لا بروفيزيون هذيك اللي درت راه ولات سون اوبجي، ما بقات عندها حتى شي قيمه باش انها تبقى. علاش؟ لحقاش رديت فلوسي. هذيك لا بيرت اللي كنت نقول انا راه غتكون بيرت ما بقاتش، يعني ما بقاش لا بيرت. هنايا فلوس دخلت للبنكه، الكليان خلصني، يعني ما بقى حتى شي اوبجي باش انها تبقى هاد لا بروفيزيون. شنو خصني ندير؟ لا، خصني ندير لاجوستومون ديال لا بروفيزيون. وكنت دير لاجوستومون ديال لا بروفيزيون اما بلوغمونطاسيون ولا لا ديمينيسيون ولا لا كونستاتاسيون الى اخره. المهم هنا فاش تكون عندي لانولاسيون ولا لا ديمينيسيون ديال واحد البروفيزيون، راه تنخدم بواحد الكونت ديال غوبريز سور بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركول. فاش تكون ديما لا ديمينيسيون ولا لانولاسيون ديال واحد البروفيزيون، تنخدم بهذا الكونت هذا ديال غوبريز بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركول. طري بيان، لاجوستومون ديال البروفيزيون كيفاش يدار؟ تنانولي هذيك سميتو هاد البروفيزيون بور ديبريسياسيون اللي كنت درت. داكوغ، تنانوليها هي باش ديبيتيتها هنا، بقاش هاد الكونت تيتكريديتا، هاد الكونت راه تيتكريديتا في الاصل ديالو. وبما انني ديبيتيتو راني انوليتها ما بقاتش. وبما انني ديبيتيت هاد الكونت سولون لو برانسيب لا بارتي دوبل، خصني بما انني جو ميكسكوز هنا راه عندي غلط في ليكريتور كونطابل. هادي خصها تجي بارتي كريدي. كونترول في جو ميكسكوز.
بما انني ديبيتيت هذا لو كونت هذا باش نسولدي هذيك لا بروفيزيون اللي كنت داير الكونستاتاسيون ديالو، بما انني ديبيتيتو سولون لو برانسيب دو لا بارتي دوبل، اون فوا هذا ديبيتي راه خص اون فوا نوتر كونت كريديتي. شنو هو الكونت اللي كريديتي؟ هو هذا الكونت ديال لا كلاس 7 repris sur provision pour dépréciation de l'actif circulant 30000 درهم. داكور. وبما ان هاد الغوبريز ولات عندي غوبريز عندي واحد ليليمون د لا كلاس 7، يعني هاد 30000 درهم راه ولات امبوزابل بعد ما كانش داخله كاع عندي في لا كونطابيليتي ديالي، يعني هادي راه امبوزابل. خصني شنو ندير لها؟ خصني ندير لها لا ري انتيغراسيون باش تخضع للياس، باش الكونطابل ما دوزهاش باغمي لي زيلمون ديال لا كلاس 7، يعني ما كانش في لا كونطابيليتي، يعني انا ندير لا ري انتيغراسيون باش تولي امبوزابل هاد لا بروفيزيون كنت داير من قبل. داكور. Puisque la créance est réglée, donc la provision constituée en n-1 est devenue sans objet à réintégrer le montant. يعني خصنا réintégrer 30000 درهم باش تخضع للياس. غتجيو الطابلو ديال ريانتيغراسيون ديدكسيون، غتلقاو 30000 درهم في لي ريانتيغراسيون. بيان سور هذا هو الطابلو ديال لي ريانتيغراسيون ديدكسيون، كاين تلقى فيه 3 ديال لي كولون، كاين تلقى فيه 4 ديال لي كولون على حسب البروف وشنو طالب منكم. مثلا كان طالب منكم لي جوستيفيكاسيون في ورقه اخرى، يعني تجيو فيه الكولون ديال ريانتيغراسيون ديدكسيون تجيو فيه غير 3. كان طالب منكم لي جوستيفيكاسيون يكونوا في الكولون، يكونوا مع الطابلو في وسط الطابلو، يعني غادي يجيو 4 ديال لي كولون هنا. الكولون الاول ديال النيميرو ديال لوبيراسيون، الكولون ديال ريانتيغراسيون، الكولون ديال لي ديدكسيون، والكولون ديال لي جوستيفيكاسيون ديال لي كومونتير. هذه هي الاناليز ديال لوبيراسيون رقم 1. ندوزو لوبيراسيون رقم 2. Le comptable avait omis d'enregistrer une opération de vente à crédit d'un montant TTC ديال 14500 درهم réalisé le 22, le taux de TVA est de 20%. دابا شنو وقع هنا؟ الكونطابل نسى ما اونجستراش واحد لوبيراسيون ديال الفونت بيان سور، وبما انه ما اونجستراش هاد لوبيراسيون دو فونت، يعني راه هذيك الريزولتا كونطابل اللي عندنا ديال ناقص 140000 درهم، هذيك الريزولتا ديال الكونطابل ديال الميم اكزرسيس ديال ناقص 140000 درهم راه ما فيهاش. داكور. راه ما فيهاش هاد الديفيسيت، ما فيهاش هاد لوبيراسيون ديال الفونت. داكور. يعني شنو غادي ندير انا؟ Ce qui est fait comptablement, je suis dans le comptable. Le comptable, il n'a rien fait. Rien n'est fait par le comptable. Ce qui doit être fait comptablement, je suis dans le comptablement, sur le plan comptable. Donc, si le ménage comptable, c'est dire un. Le client, je débiter le compte client. Là, le comptable a omis d'enregistrer l'opération de vente. Mais maintenant, on enregistre HGA, il y a un crédit. Un crédit, bien sûr, rien. On a débité le compte 14500 ou le compte client, on a débité bien sûr la créance TTC. Ou un crédité les comptes vente de biens et services produits hors taxe, hors taxe, ou bien sûr état TVA facturé. Là, je pense qu'il y a une vente, il y a un montant de 20% de TVA facturé. D'accord. Les éléments de la classe 7, les éléments de la classe 6 ou classe 7, c'est traitement hors taxe. يعني هذا تردو hors taxe تنقسمو على 1.2، هذا 14500 مقسوم على 1.2 راه هي 12083.33 سنتيم. داكور. المونطو ديال التيفيا هو 14500 مقسوم على 1.2 الكل مضروب في 0.2 ولا مضروب 20%، غتعطيك هذا المونطو هذا ديال التيفيا فاكتور. فيسكالمون دابا نشوفو فيسكالمون، دابا هذه الخدمه اللي كندير خاصو يدير الكونطابل ما دارهاش. داكور. ما دارش الكونطابل هاد الخدمه هادي. Fiscalement, il s'agit d'une facture de vente non comptabilisée par le comptable. Donc, un produit qui ne fait pas partie du résultat comptable déclaré par la société. Fiscalement, il faut réintégrer le montant hors taxe de ce produit car il est imposable. Le montant il est imposable. Il faut réintégrer pour يخضع للIS. أكون غيجي نديرو في الطابلو ديال لي ريانتيغراسيون لي ديدكسيون، يجي في لابارتي ريانتيغراسيون نيميرو د لوبيراسيون رقم 2. داكور. هذه هي لوبيراسيون ديال الفونت omis par le comptable. نسى ما دخلهاش في الكونطابيليتي، ما دارهاش في الجورنال، يعني ما كايناش كاع هاد لوبيراسيون، ما كايناش كاع في لي زيكريتور كونطابل ديال لا سوسيتي. يعني واحد الفونت ولا واحد البرودوي ولا واحد البارتي من شيفر دافير اللي هي كيما قلت لكم اللي ما دايزاش في لا كونطابيليتي. لوبيراسيون نيميرو 3 ديستريبيسيون دو ديفيدون دان مونطو ديال 125000 درهم. دابا لونتربريز هنا عطات لهذوك 10 ديال لي زاكسيونير، كاين يعني كل واحد عنده واحد لابار من لي زاكسيون ديال هذيك السوسيتي. هذوك لي زاكسيونير فرقات عليهم لونتربريز لي ديفيدوند هما لا ريمونيراسيون اللي تيقبضوهم هذوك لي زاكسيونير ديال 125000 درهم. كونطابيليزاسيون ديال لا ديستريبيسيون ديال لي ديفيدوند. كيفاش يدير لا ديستريبيسيون ديال لي ديفيدوند كونطابلومون؟ تنديبيتيو الكونت ريزولتا اون انستونس دافيكتاسيون،
داك الكونت ديال ريزولتا نيت ديكزارسيس اللي خرجنا بيان سور في لابارتي كريدي. وفاش غادي نجيو حنايا غادي نديبيتيو بحال تنسولديوه، الا ديبيتا راه هنا راه تسولدا. بما ان هذا ديبيتا سولون لو برانسيب دو لا بارتي دوبل il faut créditer un autre compte. الكونت غادي تكريديتا هو هذا اسوسي ديفيدوند امبيي لو كونت 4.5 غادي تكريديتا بهذا المونطو ديال 125000 درهم. داكور اون اتوندون غادي نشوفو كيفاش غادي دير هاد لا ديستريبيسيون، واش غادي دير بلا بونك ولا الى اول شي موان اخر. داكور المهم تيبقى هنا وكتشوفو هاد المعادله ديال 4.5 هادو تلقاو فيه لي ديت ا كور تيرم، يعني ا كور تيرم هاد لي ديت غادي تخلصوا. داكور الا بغيتو تاناليزيوها في سولون هذا البيلون فينونسي، يعني هنا شنو درت؟ يعني هنا راني نقصت هاد 125000 درهم، نقصتها من لي كابيتو بروبر. انا تهضر لكم هنا على البيلون فينونسي، فاش تكونوا دايرين بيلون فينونسي نقصتها من لي كابيتو بروبر 125000 نقصتها من لي كابيتو بروبر، وفين زدتها فين؟ زدتها في لي ديت اكور. داكور انا درت لكم الاناليز فينونسي ديالها. الا كنتو تخدموا البيلون فينونسي الا خدمتوه، الا عمركم خدمتوه ولا فين خدمتوه، راه كل هذه هي لوبيراسيون كتدار. فاش تلقى لي ديفيدوند في البيلون فينونسي تتنقصهم من الكابيتو بروبر، ريزولتا نيت ديكزارسيس ولا ريزولتا اورناسيون دافيكتاسيون راه كاين في الكابيتو بروبر، تتنقص 125000 درهم وتتزيدها بلي ديت اكور تاع. داكور 125000 درهم حقاش لي ديفيدوند ا بي راه كاين في 4.5 في باسيف سيركولون اور تريزوري. كونطابلومون اي فيسكالمون تتقول لا كونطابيليتي تتقول لا فيسكاليتي غيان ندير، يعني راه لوبيراسيون راها مزيانه. Il s'agit d'une opération de distribution des dividendes par la société SA, donc rien à signaler. Il n'y a pas de irrégularité, كلشي راه مداز dans les normes. Numéro de l'opération 3, ما كاين ni réintégration ni déduction. L'opération numéro 4, acquisition d'un terrain pour une valeur d'origine de 500,000 درهم. Le comptable a inscrit dans les charges une dotation aux amortissements de 25,000 درهم. دابا شنو وقع هنا؟ لونتروبريز شرات واحد التيران اللي القيمه ديالو 500,000 درهم، والكونطابل ديال الشركه دوز واحد دوطاسيون ديكسبلوطاسيون وز امورتيسمون، يعني واحد يعني اعتبر دوز واحد لا شارج ديال 25,000 درهم دوزها باغمي لي شارج، واللي بيان سور لوبجي ديالها هو دوطاسيون ديكسبلوطاسيون وز امورتيسمون. سو كي في كونطابلومون شنو دار الكونطابل؟ ديبيتا هاد الكونط ديال لي شارج دوطاسيون ديكسبلوطاسيون وز امورتيسمون ديال التيران، وكريديتا الكونط امورتيسمون ديال التيران 25,000 درهم. هذه هي ليكريتور كونطابل. دابا هاد لوبيراسيون هادي اللي عندكم هنا نيميرو 4 هذه هي ليكريتور كونطابل ديالها. هاد الدوطاسيون اعتبرها شارج ديال 25,000 درهم بيان سور، وكونستات هاد لامورتيسمون ديال التيران باش تنقص لا فالور ديالو في البي. واخا سو كو دوا اتر في كونطابلومون شنو خصو يدار كونطابلومون. واخا نشوفو بعدا هاد لوبسيرفاسيون لي تيران فون بارتي ديال لي زيموبيليزاسيون نو امورتيسابل، يعني شي تكون القاعده تقول بان هادوك لي تيران فون بارتي دي زيموبيليزاسيون نو امورتيسابل، يعني التيران ما تيتامورتاوش دونك ils peuvent faire l'objet d'une provision mais pas d'amortissement. يعني يقدروا نديروا عليهم لي بروفيزيون ولكن لي زامورتيسمون لا، حقاش لا فالور ديالهم افيك لو طون ما تديغاداش، تتنقص باغ كونطخ تتزاد لا فالور ديالهم. toutefois les terrains de gisement sont amortissables de fait qu'ils ont une durée d'utilisation probable. شنو هما دوك لي تيران دو جيزمون؟ بحال دوك الكريانات اللي تنجبدوا منهم مثلا الحديد ولا تنجبدوا منهم الرمله ولا الحجر ولا شي معدن الى اخره. يعني هذوك لي تيران راه عندهم واحد لا دوغي بروبابل، يعني راه انت خدام تجبد تدير ليكستراكسيون تدير ليكستراكسيون ديال هذيك لا ماتيغ بروميير، راه اون فوا غادي تسال هذيك لا ماتيغ من هذاك التيران، هذاك التيران راه تبقى ما بقات عنده فالور، يعني ما بقات تسوى حتى شي حاجه، تبقى واحد الحفره غارقه ما صالحه حتى شي حاجه، يعني مثلا بغيتي تبني فيها ما صالحاش للبناء. هذاك الشيء باش نديروا لامورتيسمون ديالهم هذوك لي تيران، علاش؟ باش نردوا هذيك الفلوس اللي درنا لانفيستيسمون فيها في هذيك التيران. وبيان سور هاد لي تيران هادو تيكونوا بالنسبه لي زونتربريز تيديروا هاد لاكتيفيتي كما قلت لكم ديال ليكستراكسيون ديال لي ماتيغ بروميير. هادو بالنسبه لهاد النوع د الشركات راه عندهم حق يكونستاتيو لي زامورتيسمون ديال هاد لي تيران. Et puisque l'activité principale de la société est la commercialisation de beurre et mini réfrigérateurs, يعني l'activité d'entreprise راه بعيده على هاد لي تيران دو جيزمون، يعني ما تديرش ليكستراكسيون ديال شي ماتيغ بروميير. Les terrains sont non amortissables pour elle. Il faut réintégrer le montant retranché. يعني هاد المونطون هادي اللي يعتبروا كونطابل شارج ونقصوا من لي برودوي خصني ريانتيغري. غندير ريانتيغراسيون نيميرو دو لوبيراسيون تدير ريانتيغراسيون ديال 25,000 درهم. داكور نورمالمون كونطابل خصو يدوز هنا حتى شي اكريتور. داكور ما خصوش يكونطاتي كاع هاد لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون على لي تيران. وهاد 25,000 درهم اللي نقص من اللي اعتبرها شارج راه تنقصات من لي برودوي،
وبما ان تنقصات من لي برودوي يعني بيان سور تنقصات من الريزولتا وتنقصات من واحد المونطو اللي كان خصو يخدع اللياس. داكشي باش غيانتيغري هنا باش يخدع اللياس داكشي اللي تنقص. لي تيران نو امورتيسابل عاد بانت ماشي مشكل. L'opération numéro 5. Les frais de publicité comptabilisés dans les charges de l'exercice s'élèvent à 18,000 dirhams. On présente la valeur de 1200 porte-clés dont 200 ne portent pas le signe de la société. دابا شنو قالت هنا السوسيتي كتعرفوا بان الشركه عندها الحق اللي اوتوريزي باغ لا لوا انها تفرق لي كادو بوبليسيتير على لي كليون ديالها وعندها الحق تعتبرهم دي شارج ودوزهم باغمي لي كونطابلمون باغمي لي شارج. ولكن فاش نجيو نحسبوا الياس بيان سور كاين واحد المجموعه ديال القواعد خصهم تحترموا المونطروبريز. سكيفي كونطابلمون شنو دار الكونطابل ديبيتا هذا الكونط هذا ديال البوبليسيتي يعني هذا راه الكلاس 6 18000 درهم هو المونطو توتال ديال هاد لي بورت كلي. Bien sûr, en contrepartie, selon le principe de la partie double, madame a débité le compte, sur le concrétisé de l'autre compte. Les candidats de l'opération de l'acquisition de l'achat de les portes qui est date à crédit, va débiter maintenant la crédité le compte divers créanciers. Ou là, c'est là où la trésorerie a débité soit la banque, soit la caisse, ou c'est moyen de la trésorerie active. Comptablement, il est juste. Bien sûr, les frais de publicité, c'est de la classe 6. ولكن فيسكالمون علاش قلنا لا فيسكاليتي على لي برودوي ولا هاد لي فري دو لا بوبليسيتي. لي كادو بوبليسيتير اي سون ديديكسيبل ا دو كونديسيون يعني هاد لي كادو باش يكون باش دابا هاد المونطو باش نعتبروه شارج خصو يحترم لنا جوج ديال القواعد. شنو هي القاعده الاولى؟ لا فالور ماكسيموم يونيتير دو بيان نو دوا با ديباسي 100000 درهم سي لا تي في اي ريكوبيرابل. الا كانت تي في ريكوبيرابل ما خصوش يفوتنا 100 درهم اور تاكس. Si la TVA est non récupérable, ما خصوش يفوت 100 درهم TTC. داكور باش تعرفوا واش فايت 100 درهم ولا ما فايتش 100 درهم تسقطوا هذيك 18000 درهم ديفيزي بار 1200. هاد 18000 درهم تقسمها على لو نومبر ولا لا كونتيتي ديال لي بورت كلي تعطيكم 15 درهم يعني كل بورت كلي راه ما فايتش 15 درهم. القاعده الاولى اللي فيريفي. ولكن القاعده الثانيه شنو تقول لي؟ لو بيان دوا بورتي ليدونتيتي دو لونتربريز لو نون سين لوغو الى اخره. يعني هذاك البورت كلي اللي غادي تعطي لونتربريز هذيك بغا يكون اجوندا سيلو كارطابل الى اخره. هذاك البورت كلي الا بغات تعطيه للزبائن ديالها خصو يكون تيحمل الاسم ديال الشركه ولا العلامه التجاريه ديالها ولا شي لوغو ديالها الى اخره. داكور شنو قالت لنا هنا؟ شنو لافورماسيون قالت لنا هنا؟ 200 بورت كلي نو بورت با لو سين ديال لا سوسيتي. وهاد لي كونديسيون بجوج اللي قلت لكم راه تو كادو نو ريسبكت لي دو كونديسيون ا لا فوا راه تيمشيو ماغي بجوج تيمشيو هاد لي كونديسيون راهم بجوج تيمشيو ميمكنناش نسيباريهم. دو لي كادو نو ريسبكت با لي دو كونديسيون ا لا فوا il faut réintégrer la totalité de la charge engagée. D'accord. Madame أنا 200 ne porte pas هاد l'identité de la société, je dois réintégrer le montant total ديال la charge. Donc je ندير réintégration ديال la charge كامله ديال 18000 درهم. D'accord. Comptablement راه مزيان. Donc, le comptable, bien sûr, il parmi les éléments de la classe 6. Là, c'est une charge pour l'entreprise. Voilà, كيفاش تجي الفيسكاليتي فاش نجي نحسب الياس ديالي بيان سور راه كاين واحد المجموعه ديال القواعد هما هادو اللي قلت لكم. نمشيو دابا لوبيراسيون نيميرو 6. Achat de mini réfrigérateur au cours de mars N auprès d'un même fournisseur pour 111000 dirhams TTC. Le règlement est effectué par chèque barré. وما تلقاو اشا تردوا البال واش باس ولا بلا اس. الا كانت اشا سون اس يعني راه غير اشا وحده ولا كانت افيك اس يعني راه المجموعه ديال لي زاشا. بقاو تردوا البال لحقاش من بعد هاد لانفورماسيون ديال السينغولير بلوريال ها الغرض منها راه هو الريغلومون من بعد. داكوغ هو الريغلومون من بعد غادي نشوفو كيفاش غيكون. لاشا د ميني ريفريجيراتور او كور دو مارس ان يعني شرينا المارشونديز ميني ريفريجيراتور بور لونتربريز راه ماشي ايموبيليزاسيون راه اشا د مارشونديز لحقاش تدير لا كوميرسياليزاسيون ديالها. داكوغ ديما بقاو تربطوا لاشا بالاكتيفيتي ديال لونتربريز تدير الفونت ديال البور تدير اون ميم طون باراليل تدير الفونت ديال هاد لي ميني ريفريجيراتور اللي هما بيان سور دي مارشونديز بور لونتربريز auprès d'un même fournisseur. Il y a des achats كاملين ديال هاد مارس درناهم auprès d'un même fournisseur pour 111000 درهم TTC. Le règlement est effectué par chèque barré. Bien sûr فاش نجي نخلصوا الفورنيسور غادي نخلصوه بالتي ما نخلصوش بالوقتاكس. نعاودو نخلقوا لوبيراسيون من الاصل ديالها كيفاش لونتربريز بانت هذيك لا شارج وكيفاش انها تخلقات ديك لا ديت.
نهار دازت هاد لوبيراسيون في مارس دازت في كونطابيليتي، شنو ديبيتينا لو كونت اشا د مارشونديز بهاد لو مونطو اوغ تاكس. باش نردو اوغ تاكس راه 111000 درهم تقسموها على 1.2، تقسموها على 1.2 يولي المونطو اوغ تاكس هو هاد 92500. هانتوما الا لاحظتو الا قسمتي هاد لو مونطو رديتي اوغ تاكس راه تيجي لو مونطو اكزاكت. داكور، يعني الطو ديال التي في في الكا ديال اشا د مارشونديز بهاد الكا هادي راه يلي دو 20%. داكور، تنقسم على 1.2. داكوغ، من جات ديك جوج يعني راه ديال 20%، يعني 0.2. 1 زائد 0.2 تعطيك هي 1.2. داكوغ، 92500 غادي تضربها عاوتاني 20% ولا غادي تضربها في 0.2 غتعطيك ايتا تي في ريكوبيرابل سور لي شارج، غتعطيك تي في ريكوبيرابل 18500. 18500 زائد 92500 تعطيك لو مونطو تي تي سي اللي هو به غادي نخلصو الفورنيسور. ولا هنا باش غادي دوز لحقاش مازال لوبيراسيون هنا غير اكريدي، داكشي باش درنا فورنيسور. داكوغ، دابا ديال لا كونستاتاسيون ديال لا شارج وهادي لا كرياسيون هنا فين بانت لا ديت باش دازت لوبيراسيون غير اكريدي. دابا نهار لو ريغلومون سو كي في كونطابلومون فورنيسور ديبيتا، علاش في الاصل لو فورنيسور تيتكريديتا، ولكن بما اننا ديبيتينا باش نسولديو باش نانوليو هاد باش نسولديو هاد هاد لا ديت اللي تيسالنا، هاد الفلوس تيسالنا صافي خلصنا ما بقى تيسالنا ما تيسالنا غادي نسولديو هاد لو كونت وغادي نكريديتيو لو كونت ديال التريزوري، يعني باش خلصناه بلا بنك. علاش؟ لحقاش عطيناه شيك باغي. دابا هادشي اللي دار كونطابلوم وبيان سور راه بنفس المونطو تي تي سي. كونطابلوم سو كيفي كونطابل دابا شنو دار كونطابلوم في هاد لوبيراسيون 6 ديال نهار في هاد الشهر ديال مارس. كونطابلوم إلي جوست عندنا ما نقولو. داكوغ، دارت لوبيراسيون مزيان هي هاديك، ولكن فيسكالمون شنو قلنا لا فيسكاليتي على هاد لوبيراسيون هادي اللي تغيكلات اللي دار لو ريغلومون ديالها باغ شيك باغي. داكوغ، هادي واحد لا شارج بيان سور هاد لونتربريز عندها الحق دوزها في لا كونطابيليتي، عندها الحق انها دوزها في السي بي سي ديالها ودوزتها في البيرون ديالها تبان، ولكن اش قلنا لا فيسكاليتي على هاد لوكا ديال لي ريغلومون ديال لي زاشا. Puisque l'activité principale de l'entreprise est la commercialisation des mini-réfrigérateurs, il s'agit d'une charge qui est fiscalement déductible. يعني هادي راه واحد لاشا عاديه ديال لي مارشونديز، لحقاش لاكتيفيتي برانسيبال لاكتيفيتي سكوندير ولا برانسيبال لونتربريز راه تدير هاد لا كوميرسياليزاسيون ديال هاد لي ميني ريفريجيراتور. داكوغ، يعني كاين البرانسيب دو كوزاليتي وكاين حتى البرانسيب دانسيدونس. شنو هو البرانسيب شنو هي لانسيدونس ديال هاد لاشا ديال هاد لا شارج هادي لاشا ديال المارشونديز؟ لانسيدونس ديالها هي اننا غادي دير واحد لا ديمينيسيون ديال لاكتيف. هانتوما كنتي تشوفوا واخا كونستاتات كانت لا كونستاتاسيون غير بالكريدي، راه من بعد بيان سور هاد الكريدي راه تخلص، وباش خلص بلا بنك. بما ان خلصنا بلا بنك يعني شنو وقع لاكتيف ديالنا نقص. هادي البرانسيب د لانسيدونس، هادي هي لانسيدونس ديال هاد لا شارج هادي على لاكتيف، ان وقعت واحد لا ديمينيسيون. يعني كاين وشنو اللي تيدير هاد لا ديمينيسيون؟ تيديروهم هاد لي زاشا هما تيديروا هاد لا ديمينيسيون لا ديمينيسيون ديال لاكتيف وتيتسمى هذا برانسيب دانسيدونس. Puisque c'est une charge réglée par chèque barré, il doit respecter les 6 moyens de paiement autorisés par la loi. D'accord? يعني هاد لي شارج هادو اللي تتشري هاد لي شارج اللي تسيبورتي لونتربريز خصهم ريسبكتيو فاش نجيو نديرو الريغلومون ديالهم ولا فاش نجيو نخلصوهم، يعني تندوزهم اكريدي تنكونستاتيوهم اكريدي ما كاينش مشكل. نهار اللي نجيو نريغلوهم نديرو الريغلومون ديالهم ونخلصوهم، خصنا هنا نحترموا واحد 6 ديال لي موان د ريغلومون اللي هما اوتوريزي باغ لا لوا. مثلا بحال دابا الشيك باغي خصو يكون نون اوندوسابل، ماشي غير شيك باغي هكا بوان، خصو يكون شيك باغي نون اوندوسابل. مثلا فيرمون بونكير، مثلا لا تريت، مثلا شنو عاوتاني باغ كومبونساسيون باغ موان مانيتيك. داكور، المهم دو ريسبكتي هذوك لي 6 موان دو بيمون اوتوريزي باغ لا لوا باش عاد نهضروا على واحد بور كي سوا ديدكتيبل سون بلافون اي اون توتاليتي. باش نهضروا على واحد شارج، باش نهضروا على واحد لا شارج كي سوا ديدكتيبل، واحد لا شارج اللي عند لونتربريز تعتبرها شارج اون توتاليتي. داكور، لو كا كونترير كي نوترو كا دابا في لوكا ديالنا هذا راه كونترير، يعني هذا الشيك باغي راه واحد الموين د ريغلومون اللي هو نون اوتوريزي باغ لا لوا، خصو يكون شيك باغي نون اوندوسابل. داكور، moyen de paiement autorisé par la loi pour qu'il soit déductible plafond total. Le cas contraire qui est notre cas, il est plafonné à 50 000 dirhams TTC par mois par fournisseur. On a 50 000 dirhams TTC par mois par fournisseur, on a 5 000 dirhams TTC par jour et par fournisseur. D'accord?
دابا في هاد لوكا ديالنا عندنا شنو؟ عندنا لو ريغلومون ديال واحد المجموعة ديال لي زاشا، كتشوفوا هنا راه اس، يعني مجموعة ديال لي زاشا ديال مارس، التوتال ديال هادوك لي زاشا كاملين هو 111,000 درهم، بيان سور تي تي سي. غادي نقبطو هاديك 111,000 درهم تي تي سي وغادي نقصوها من البلافون اللي هو مبلافوني باغ بيان سور. هاد البلافون هذا راه لادمينستراسيون فيسكال هي اللي بلافونيات دارت البلافون ديالو ديال هاد الريغلومون ديال هاد لي زاشا اللي تيكون مثلا بلاكيس ولا بشيك باغي ولا بشي موان اللي هو نون اوتوريزي باغ لا لوا. يعني 111,000 درهم ناقص 50,000 درهم اللي هو البلافون غتعطيكم 61,000 درهم. دابا هاد 61,000 درهم كتشوفوا راه تي تي سي، هادي راه تي تي سي وهادي راه تي تي سي. 61,000 درهم خصني نردها اوغ تاكس، لحقاش الا قلت انا هاد 61,000 درت لا غيانتيغراسيون اش يوقع؟ راه تنغيانتيغري حتى المونطو ديال التيفيا، الوغ كو هي التيفيا راه ما خصهاش تكون دايزه في لي شارج. داكور، ايتا تيفيا ريكوبير سور لي شارج راه كونط بوحديتو. داكور، يعني ما خصنيش ندوز التيفيا باغمي لي شارج اش غادي ندير؟ غادي نقبط هاد 61,000 درهم غادي نقسمها على 1.2، لحقاش الطو ديال التيفيا في هاد لاشا د مارشونديز بحال هادوكا هذا اي دو 20%. فاش غادي نقسم 61,000 درهم على 1.2 غادي يعطينا لو مونطو اوغ تاكس. دابا هاد المونطو اوغ تاكس جو دو لو ريانتيغري، لحقاش لونتربريز ما عندش هادي نورمالمون سي شارج، ما عندش لونتربريز الحق تعتبر هادي شارج. داكور، لا ديفيرونس ما بين هادي وهادي، لا ديفيرونس ما بين هادي ديروا هادي دير 92,500 ناقص 50,033 درهم فاصلة 33. شنو لونتربريز عندها حق تعتبر شارج كوم شارج تكونطابيليزي؟ غديروا 92,500 ناقص 50,833.33 غتخرج 41,666.67. هذا هو لو مونطو اللي عند لونتربريز تعتبرو شارج وخصو يدوز في لا كونطابيليتي ديالها ويدوز باغمي لي شارج. داكور، ماشي هاد لو مونطو هذا، علاش؟ لحقاش دار الريغلومون بواحد المويان اللي هو نون اوتوريزي باغ لا لو. داكور، دونك جو دوا ريانتيغري داكشي اللي هو ما عندش حق لونتربريز تعتبرو شارج ولا ما عندش الحق نقصو من لي برودوي. غنجي لوبيراسيون نيميرو 16 وغادي نديرو في لا كولون ديال لي ريانتيغراسيون غادي ندير المونطون بيان سور اوغ تاكس 50,833.33. داكور، هذا هو التريتمون ديال لوبيراسيون نيميرو 6. ندوزو دابا لوبيراسيون نيميرو 7. Acquisition d'une machine de conditionnement dont la durée de vie est de 10 ans pour une valeur d'origine de 500,000 dirhams. La dotation aux amortissements correspondante passée dans les charges de l'exercice N est de 65,000 dirhams. D'accord. دابا شنو وقع في هاد لوبيراسيون نيميرو 7؟ لونتربريز شرات واحد الماشين دو كونديسيونمون، مثلا شرات واحد الماكينه اللي غتخدم بها باش تبقى دير لومبالاج ولا باش تخدم هذيك الزبده اللي دير الانتاج ديالها ولا الكوميرسياليزاسيون ديالها الى اخره. المهم شرات واحد الماشين ديال الكونديسيون. داكور، دابا فاش شرات هاد لا ماشين هادي هي قررات ان دير لا دوغي دو في ديالها باش ان تكون لا دوغي دو في ديالها 10 يعني ابارتيغ من العام 11 يعني فاش السوق تكمل 10 سنين يعني هاد الماشين كونديسيونمون ما خصهاش تبقى تبان في البيرو. هادي سافي دير لا دوغي دو في ديال هاد الماشين. و او ميم طون بوندو هاديك 10 سنين يعني لونتربريز كل عام تبقى تنقص هاد الانفستيسمون. هادي بيان سور كتشوفوا هذا سيت ان انفستيسمون يعني راه إلي لورد، راه 50 مليون تقريبا، ديال 50 مليون يعني راه مونطو كبير، سيت ان انفستيسمون. يعني غتبقى تكونستاتي لي زامورتيسمون ديال كل عام، وهادوك لي زامورتيسمون كتعرفوا راه عندهم واحد لافونتاج اللي هو فيسكال، اللي بارمي هاد لي زافونتاج ديالهم انهم يمكن لك انك تنقص من لي برودوي، هاد لي دوطاسيون تيتنقصوا من لي برودوي. داكور، علاش؟ باش ان كل لحقاش هذاك واحد الانفستيسمون اللي غادي يستافدوا منه جميع لي زيكزيرسيس اللي جايين، يعني 10 ديال لي زيكزيرسيس غادي يستافدوا منه. الوغ شنو؟ ما خصش ان سول اكزرسيس يسوبورتي هاد البوا ديال هاد الانفستيسمون هذا، يعني كل اكزرسيس غنحاولوا نامبوتيو عليه غادي يحاول يسوبورتي واحد لابار من هاد لابار ديال هاد الشارج هادي. وبيان سور كل اكزرسيس غادي نقصوا منه واحد لابار من لي برودوي ديالو باش نردوا الفلوس ديالنا ديال هاد الانفستيسمون هذا. داكور، سو فون بيان سور دي دوطاسيون. دابا لونتربريز قالت بان هاد لا دوغي دو في هذا راه الي دي زون، يعني لو طو دامورتيسمون ديالو راه يكون هو 10%. Pour une valeur d'origine 500,000 dirhams, la dotation d'amortissement correspondant passée dans les charges de l'exercice N est de 65,000 dirhams. D'accord. Ce qui est fait comptable, je suis dans le comptable. Débite le compte dotation d'exploitation aux amortissements des installations techniques matérielles outillage 65,000 dirhams. هذا لو مونطو هذا هادشي اللي دوز هو في هذا في السي بي سي ديالو في لي شارج. وكريديت اون كونتربارتي لو كونت امورتيسمون د ماتيريال اوتياج 65,000 درهم. داكور، هذا هو لونجسترومون كونطابل اللي دار الكونطابل
ديال لا دوطاسيون. Ce que doit être fait comptablement. شنو خصو يدير comptablement؟ شنو لي مونطون الصحاح اللي خصو يدوز؟ نورمالمون خصو يديبيتي هاد الكونت هذا ب 50000 درهم ماشي ب 65000 درهم، داكور؟ وخصو يكريديتي هاد الكونت ديال لامورتيسمون دو ماتيريال اوتياج، الكونت ديال لا كلاس 2 خصو يكريديتيه ب 50000 درهم. هاد لي كونت هادو ديال لامورتيسمون ديال لي زيموبيليزاسيون راه تيجيوك في الكريدي، تيتكريديتا، داكور؟ داكور، هادي هي الكريتور كونطابل خصها دوزها هكا، وخصها يدوزو بهاد لي مونطون هادو. هو راه احترم لي بون كونط، ولكن لي مونطون راه ماشي هما هادوك. الدوطاسيون ماشي هكا، ماشي بنفس المونطون. كتشوفو كاين واحد الكونفلومون ديال لي شارج، كونفلا لي شارج، نكونفلاهم تقريبا ب 15%، 15000 درهم. فيسكالمون شنو تقولنا الفيسكاليتي؟ Le comptable n'a pas respecté le taux d'amortissement fixé par la loi pour parler d'une dotation d'exploitation aux amortissements déductibles sur le plan comptable et fiscal. Donc il faut la corriger. راه كاين واحد الطابلو سوغ يوتيوب، واحد الطابلو في جوجل، حاولوا تيليشارجيوه وتعقلوا عليه، راه تلقاو فيه لي طو دامورتيسمون ديال كل ايموبيليزاسيون. هادوك لي طو راه يسون فيكسي باغ لادمينستراسيون فيسكال، طو فيكسي باغ لا لوا. هادوك هما لي طو اللي خص لونتربريز تحترمو باش تبراتيكي هاد لامورتيسمون على لي زيموبيليزاسيون ديالها. مع ذلك كان شي كا بيان سور سبيسيفيك، داكور. دابا لو كونطابل ما احترمش لو طو اللي هو بيان سور فيكسي لهاد الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون بالنسبه لهاد لي موبيليزاسيون اللي هما ماتيريال اوتياج اللي هو 10%، خدم بشي طو واحد اخر، داكور. يعني كونفلا لي شارج. اش غادي ندير انا؟ غادي نكوريجي هاد لي غوغ هادي، غادي نكوريجي هاد داكشي اللي زايد ما خصوش يدوز في لا كونطابيليتي، خصو بيان سور نديرو له ريانتيغراسيون. علاش هو كونفلا لي شارج نقصهم من لي برودوي؟ انا نقول له لا، ما عندكش الحق نقصهم من لي برودوي. كيفاش؟ غادي نديرو 65000 درهم هادي اللي دوزوها في لي دوطاسيون، غادي نقصو منها 500000 درهم اللي هو البري داكيزيسيون ولا الكو داكيزيسيون ولا لا فالور دوريجين ديال هاد لي موبيليزاسيون. غنقسموها سواء على 10، يعني ديزون لا دوغي دو في، سواء تنضربوه ب 10%، داكور. بحال سواء تخدموا بهاد لا فورميل هكا، سواء تخدموا بهاد لا فورميل بجوج هما يعطيوكم ميم ريزولتا 15000 درهم. دابا 15000 درهم هي اللي خصنا ريانتيغريوها، داكور. دابا هادي راه كونفلي، دابا هاد لي شارج هادو راه مكونفلين ب 15000 درهم. دونك اون دوا لا ريانتيغري. لوبيراسيون نيميرو 7 نجيو لا كولون ديال لي ريانتيغراسيون، ريانتيغريو 15000 درهم، داكور. باسكو لو طو دامورتيسمون ديال لي زانستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج راه هو 10%، ماشي هاد لوطو باش خدم من الكونط. وصلنا للطابلو ديال لي ريانتيغراسيون لي ديدكسيون، كي تشوفوا هو هذا. هنا النيميرو ديال لي زوبيراسيون، هنا لي ريانتيغراسيون، هنا لي ديدكسيون. وبيان سور تقدروا تزيدوا واحد لا كولون واحد اخر هنا ديال لي كومونتير على حسب البروف ديالكم. كل بروف شنو تيكزيجي على الطالب. كاين تيقول بان خصك تزيد هنا واحد لا كولون دير فيه لي كومونتير، وكاين لي بروف ديالك لا خصك لي كومونتير ديرهم في واحد لاباج بوحديتها. المهم تبعوا نتوما، تبعوا داكشي اللي تيطلب منكم البروف، داكور. هادو لي نيميرو ديال زوبيراسيون. بقى لنا الاناليز ديال هذيك لا بارتي ديال الطابلو ديال لي برودوي. chiffre d'affaires ما rien à signaler, alors bien sûr il est imposable. Autres produits d'exploitation rien à signaler, ils sont imposables. Les subventions d'exploitation ça on rien à signaler, ils sont imposables. Les produits financiers ils sont imposables, rien à signaler. Les produits financiers parfois pratiquement fait يكون عندك les dividendes، تيكون parfois عندك les dividendes. يعني هذوك les dividendes خصك bien sûr فاش تجي تحسب الكوتيزاسيون مينيمال غادي تقسم لك les produits financiers، d'accord. لي برودوي فينونسيي ناقص لي ديفيدوند، داكشي اللي بقى هو اللي غيكون خاضع لا كوتيزاسيون مينيمال. دابا هنا في هاد الكا ما عندناش لي ديفيدوند روسو، ولكن باغ كونطخ عندنا لي ديفيدوند فيرسي العكس. لي برودوي نون كورون ils sont imposables. لي بريم روسو دو كونسيسيونير ils sont imposables. يعني التوتال ديال لي ريان ما عندنا حتى شي ديدكسيون. التوتال ديال ريانتيغراسيون هو هذا 150916 درهم فاصله 66 سنتيم، داكور. هذا هو الطابلو ديال لي ريانتيغراسيون اي ديدكسيون ديالنا. ندوزو دابا للطابلو ديال الباساج من الريزولتا كونطابل للريزولتا فيسكال نيت. كي تشوفوا هذا هو الطابلو ديالنا، طابلو دو باساج من ريزولتا كونطابل للريزولتا فيسكال نيت. هنا تلقاو لي سين العلامات. هنا قلنا بان الريزولتا كونطابل ريكتيفي، علاش؟ لحقاش فيها الريزولتا كونطابل ديال لونتربريز وفيها الريزولتا كونطابل حتى ديال الجروبمون دانتيغي ايكونوميك، لابار ديال لا سوسيتي في هذاك الريزولتا ديال الجروبمون دانتيغي ايكونوميك. هذاك الشيء باش سميناها ريزولتا كونطابل ريكتيفي، راه ماشي ريزولتا كونطابل ديال لا سوسيتي بوحديتها. كما تتشوفوا راه شتي بيرت خارجه بالبيرت. تنزيدو التوتال ديال لي ريانتيغراسيون، تنقصو لي ديدكسيون، تعطينا واحد الريزولتا فيسكال بروت اللي هي ديفيسيتير.
ناقصه. داكوغ، لحقاش لي ريانتيغراسيون مقدروش انهم يابسوربيو هداك الديفيسيت. داكوغ، داكشي باش عطاتنا ريزولتا ديفيسيتير ب 14683 درهم فاصلة 34 سنتيم. ما كاينش لو روبور ديفيسيتير، ما كاينش لي زامورتيسمون ديفيري، يعني الريزولتا فيسكال بروت تبقى هي النيت ريزولتا فيسكال نيت. داكوغ، هذا هو الطابلو دو باساج ديالنا من الريزولتا كونطابل ريزولتا فيسكال نيت. دابا بما ان الريزولتا فيسكال نيت ديالنا راه كانت نيجاتيف، بما انها نيجاتيف فهاد لوكا هادي راه ما تحسبوش لياس تيوريك. داكوغ، فوقاش ندير ديتيرميناسيون ديال لياس تيوريك فاش تكون عندي ريزولتا فيسكال نيت يلي بوزيتيف، ولكن فهاد لوكا ديالنا راه ديفيسيتير، يعني الريزولتا فيسكال نيت خرجت صغر من صفر، يعني نيجاتيف. داكوغ، يعني فهاد لوكا هذا لياس تيوريك تساوي صفر. ما تفيرسيش لونتربريز هيستوريك، ولكن غادي نحسبوا الكوتيزاسيون مينيمال، ديتيرميناسيون ديال الكوتيزاسيون مينيمال كو سوا ريزولتا فيسكال نيت سواء كانت بوزيتيف ولا نيجاتيف. داكوغ، والمينيموم ديال الكوتيزاسيون مينيمال هو 3000 درهم. داكوغ، شنو تساوي لا كوتيزاسيون مينيمال؟ تساوي لا باز كالكول كامل، ضمن واحد الباز كالكول غادي نشوفوه فوا لو طو ديال لا كوتيزاسيون مينيمال، على حساب واش لونتربريز تدير هذوك لي برودوي اللي هما جوج برومي نيسيتي ولا تدير لا فونت ديال لي برودوي اللي هما عاديين. المهم كل اليمون تياخذ واحد لوطو. عندنا هذا هو اكستري ديال الكونت ديال لي برودوي شارج بالضبط ديال لا كلاس 7 ديال لي زيمو ديال لا كلاس 7. اوت برودوي ديكسبلوطاسيون هذا راه امبوزابل، سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون حتى هي راه امبوزابل، برودوي فينونسي حتى هي راه امبوزابل، برودوي نو كون راه امبوزابل، بريم دو ريسو كونسيسيونير راه امبوزابل. دير اتونسيون او شيفر دافير. علاش؟ لحقاش هنا تدير لونتربريز دوز اكتيفيتي، الفونت ديال البور تدير الفونت ديال الميني ريفريجيراتور. يعني هذيك الفونت دو بور فاش كنت تحسب كوتيزاسيون مينيمال، هذاك الشيفر دو دافير اللي فيه الفونت ديال البور تنضربو في 0.25%، والشيفر دافير اللي متعلق بالميني ريفريجيراتور تنضربو في 0.5%. داكوغ، سون اوبليي بيان سور هذيك الفونت اومي بار لو كونطابل، هذيك الفونت اللي الانسان كونطابل ما دوزاش باغمي لي زيليمون ديال لا كلاس 7، ما دوزاش في الجورنال ديال لونتربريز. لوبيراسيون نيميرو 2 ما تنساوهاش هي. زائد ما تنساش لابار د لا سوسيتي الريزولتا كونطابل ديال الجروبمون دانتيغي ايكونوميك. فاش تكون الريزولتا ديال الجروبمون دانتيغي ايكونوميك بوزيتيف، ولكن بما انها نيجاتيف في هاد لوكا راه ما غتدخلش. ولكن انا ارتأيت انني نعطيكم القاعده كامله باش تبقاو عاقلين عليها باش ديروها بين عينيكم، لحقاش هذيك لابار ديالها تدخل في الباز كالكول ديال الكوتيزاسيون مينيمال. اول حاجه تلقاو الكوتيزاسيون مينيمال الاولى اللي عندها علاقه ديال الشيفر دافير اللي عنده علاقه بالبيع، 30000 درهم تنضربها في 0.25% غتعطيكم 88500. دوزيام كوتيزاسيون مينيمال هي ديال هاد لي زيلمون كاملين اللي هنايا، زائد هذيك الفونت ديال لي ميني ريفريجيراتور، الشيفر دافير ديال الفونت ديال ميني ريفريجيراتور، وتنزيد عليها الفونت اومي، هذيك الفونت اللي انت كونطابل ما دوزهاش لوبيراسيون نيميرو 2. هادشي كامل تنضربو في 0.5%. داكوغ، غتعطيكم 70560 درهم فاصلة 42 سنتيم. الكوتيزاسيون مينيمال توتال ديال الكوتيزاسيون مينيمال واش تساوي؟ هو هذا المونطو ديال الكوتيزاسيون مينيمال الاولى اللي حسبناها باللوطو ديال 0.25%، والطو ديال عاوتاني ديال 5%. غتعطيكم كوتيزاسيون مينيمال توتال ديال 153060 درهم فاصلة 42 سنتيم. ديتيرميناسيون دو لامبو دو بار لا سوسيتي، كومباريزون، يعني في هذا الستاد هذا، يعني في هذه المرحله تنكومباري ما بين لياس تيوريك الى كوتيزاسيون مينيمال. انا في هذا لوكا عندي لياس تيوريك تساوي صفر. علاش؟ لحقاش الريزولتا فيسكال نيت راه خرجت نيجاتيف، يعني لونتربريز ما تخلصش لياس. شنو غادي تخلص؟ غتخلص لا كوتيزاسيون مينيمال اللي خارجه ب 153000 درهم و60 درهم فاصلة 42 سنتيم. بويسك الريزولتا فيسكال نيت ليكزيرسيس راه ديفيسيتير كبر ناقص، دون سو كا لا سوسيتي، وهاد بيان سور هاد الريزولتا فيسكال نيت اللي هي ديفيسيتير راه لونتربريز غادي تعتبر نورمالمون غوبور ديفيسيتير، يعني العام الاخر يعني في ان بلس ان فاش كنت تحسب الياس ديالك هاد الريزولتا فيسكال نيت راه غوبور ديفيسيتير، راه عندك الحق تنقصو. داكوغ، من الياس فاش كنت تحسب فاش تكون داير الطابلو ديال الباساج من ريزولتا كونطابل ريزولتا فيسكال. Dans ce cas-là, la société doit verser la cotisation minimale qui s'élève à 153060 dirhams, فاصلة 42 سنتيم. دونك لامبو دو هو هذا، لامبو دو هو الكوتيزاسيون مينيمال. ريغولاريزاسيون ديال الياس، فوقاش نديرو ريغولاريزاسيون ديال الياس؟ فاش تكون عندنا ريزولتا فيسكال نيت ديال ليكزارسيس ان موان زا بوزيتيف، ولا عندنا لا كوتيزاسيون مينيمال كبر من الياس، يعني تيكون لامبو دو المهم تخلص لواحد لامبو. داكوغ، تخلص واحد لامبو اللي تخلص بوندو ليكزارسيس ان. علاش؟ لحقاش ليكزارسيس ان موان زا راه كان بوزيتيف. Il faut comparer entre l'impôt dû et les 4 acomptes versés. هذا الطابلو ديال الكومباريزون
تنحطو الكوتيزاسيون مينيمال ديالنا هنا ولا الياس تيوريك اللي كنا حسبنا، نحطو لامبو دو، المهم الكوتيزاسيون مينيمال هي لامبو دو تنحطوها هنا، تنقسمو لنا لي 4 زاكونت فيرسي، تنقص هادوك لي 4 زاكونت فيرسي يعني تنقص منها 80,000 درهم اللي تخلصاتكم اللي تعطات كوم افونس سوغ امبو اللي ولات تفيرساو بوندون ليكزيرسيس ان، يعني كان واحد التسبيق ديال لامبو ديال 80,000 درهم. هذا تبقى هنا الكريدي دامبو ديال لامبو، هو فاش تكون لونتربريز مثلا عندها واحد تتقبض واحد لي زانتيري على واحد الكونت بلوكي، مثلا تكون عندها واحد المجموعه ديال المبالغ ماليه تكون بلوكيه بواحد لابونك، و كونتر بارتي ديال هذاك البلوكاج ديال هذوك الفلوس في هذيك البنكه، البنكه تعطي لا سوسيتي تعطيهم واحد لي زانتيري، وهذوك لي زانتيري بيان سور سون دي برودوي فينونسي، هذوك لي برودوي فينونسي بيان سور سون امبوزابل، ولكن راه امبوزابل بالبروت ماشي بالنت. وبيان سور يعني هذيك لونتربريز هذيك البنكه فاش تعطي لونتربريز هذوك لي زانتيري راه بيان سور تتحيد منهم واحد لاطاكس، هذيك لاطاكس تسمى لاطاكس سور لي برودوي دو بلاسمون ا ريفوني فيكس، يعني تحيدات منهم هذيك لاطاكس. هذيك لاطاكس لونتربريز عندها الحق تعتبرها كوم كريدي دامبو، وفاش تجي دير ريغولاريزاسيون ديال الياس تتنقصها، ولكن منين تتنقصها غير من الياس تيوري، تنقصها من الياس دو، تنقصها من لا كوتيزاسيون مينيمال، تنقصو من الياس دو. داكور، هاد لوكا ديالنا ما كاينش هاد الكريدي دامبو ديال لا تي بي بي ار اف 0.0 درهم ما عندناش. المهم الريزولتا هي 73,000 درهم و 73,060 درهم فاصله 42 سنتيم. هادي تتسمى غوليكا، علاش؟ باش تخرج ريزولتا بوزيتيف، هنا حاجه بوزيتيف، يعني الكوتيزاسيون مينيمال ناقص 80,000 درهم عطاتكم واحد الريزولتا اللي هي بوزيتيف، تتسمى غوليكا. Cela veut dire que les 4 acomptes versés, يعني 80,000 درهم ديال les acomptes versés sont inférieurs à l'impôt dû. انتما كتبوا دايره inférieur على هادي، inférieur à l'impôt dû et que la société doit verser le reliquat. تتفيرسي واحد الغوليكا اللي هي هذيك، تتسمى الغوليكا تتسمى لو ريست ولا لو كومبليمون، الريست ولا لو كومبليمون باش توصل لامبو دو، باش توصل هذيك لامبو اللي خصها تخلص، مازال تفيرسي واحد الكومبليمون avec le premier acompte en N+1 au plus tard le 31 N+1. يعني هاد الغوليكا هذا ولا هاد لو ريست ولا هاد الكومبليمون باش انها توصل لامبو دو تتفيرسي مع البرومي اكونت افون 31 مارس N+1. Détermination des acomptes prévisionnels à verser en N+1 exercice N est positif. Bien sûr, فاش يكون عندنا واش نهضروا على لي acomptes prévisionnels فاش يكونوا عندنا l'exercice N خرج بوزيتيف، خرجت عندنا هذيك عندنا واحد لامبو اللي غادي نفيرسيوه. داكور، le paiement de l'impôt se fait spontanément à travers les 4 acomptes prévisionnels. Le paiement de l'impôt se fait spontanément، يعني تدار هذاك الفيرسمون ديال لامبو تديرو الشركه بشكل تلقائي، يعني هي تتبريزونتي راسها، ماشي بالضروره لادمينستراسيون فيسكال تقلب على الشركه وتقول لها اجي تفيرسي ولا اخره، يعني تكون واحد التلقائيه، يعني تتمشي الشركه تتبريزونتي راسها وتتفيرس هذاك لامبو ديالها. ودابا راه كاين تيلي ديكلاراسيون، يعني غير ا ديستونس، يعني من بعيد، يعني غير بالبيسي ولا اي موين ولا غير بالبورطابل تقدر تفيرسي لامبو ديالك à travers les 4 acomptes prévisionnels versés à travers les 4 acomptes provisionnels versés avant la fin de chaque trimestre. يعني à la fin de chaque trimestre l'entreprise va verser les acomptes les acomptes provisionnels. Les acomptes se calculent sur la base de l'impôt dû de l'année précédente. يعني تنكالكول هاد لا باز الكالكول ديال هاد لامبو دو يكون على لا باز ديال لامبو دو هو ديال ليكزيرسيس اللي حسبناه، حسبنا لامبو دو ديالو، يعني هذاك لامبو اللي لقينا في هذاك ليكزيرسيس هو اللي غادي يكون تفيرسا سو فورم ديال 4 اكونت، غادي تفيرسا في N+1. كيفاش نحسبوا هاد لي 4 كيفاش نحسبوا هاد الاكونت؟ نطبقوا لامبو دو هو ديال ليكزيرسيس نضربو 25%. جونفي فيفري مارس هذا هو البروميير تريمستر، يعني خصو تفيرسا هاد البروميير اكونت افون لا فان ديال مارس، هنا قبل ما تبدا مارس تفيرسا غادي يساوي هو لامبو دو فوا 25%، تتكون 130,265 درهم فاصل 11 سنتيم. دوزيام اكونت كذلك نفس الطريقه، اما تنضربو في 25% لامبو دو ولا تقسمو على 4. داكور، هادو هما لي جيستيونس فيسكال. داكور، الدوزيام اكونت يتفيرسا افون لا فان ديال الموا دو جوان، دوزيام سيمستر تريمستر، troisième trimestre ولا تنخلصو فيه troisième acompte avant la fin de septembre. En quatrième acompte يتخلص le dernier trimestre ولا le quatrième trimestre avant la fin de décembre en N+1 bien sûr. Les échéances fiscales en N+1 هذا الكا ديال الغوليكا، بيان سور الكا ديال ليكسيدون راه عنده طريقه اخرى ديال الحساب ديال
لي زيشيونس فيسكال وديال لي زاكونت تحسبوا بطريقه اخرى فاش يكون عندنا اكسيدون. دابا حنا عندنا غير كنروليكا برومي اكونت ديكلاراسيون فيرسمون دو برومي اكونت او بلو تار يعني على ابعد تقدير 31 شهر 3 سونز اوبيلي لو روليكا برومي اكونت زائد لو روليكا 38,000 درهم اللي هي البرومي اكونت زائد 73,060.42 سنتيم. بيان سور هذا هو التوتال افيرسي قبل هذا التوتال هذا افيرسي خصو تفيزا قبل 31 في شهر 3. دوزيام اكونت ديكلاراسيون فيرسمون دوزيام اكونت او بلو تار يعني ابعد تقدير هو 30 في شهر 6 اي بلس 1. هذا الدوزيام اكونت هذا هو المونطو ديالو. تروازيام اكونت ديكلاراسيون اوسي فيرسمون تروازيام اكونت او بلو تار 30 يعني ابعد تقدير 30 في شهر 9. هذا هو المونطو ديال تروازيام اكونت. وهذا اخير لو ديرني اكونت ديكلاراسيون فيرسمون دو كاتريام اكونت او بلو تار نهار 31 في شهر 12. وكاين عاوتاني داير هاد لا فورم دو بريزونطاسيون ديال لي زيشيونس فيسكال سو فورم ديال هاد الطابلو هذا. تلقاو هنا لي نيميرو دو كونت ديال لي زاكونت. هذا النيميرو ديال البرومي اكونت دوزيام تروازيام كاتريام. وهنا تلقى لي زاكونت كتشوفوا راهم كونستون متيتغيروش. هنا تلقاو الغوليكا بيان سور لحقاش هاد ليكزيرسيس ديالنا خرجت غوليكا كون كانت اكسيدون غادي نلقاوها هنايا وغتخرج بالناقص غنديرو ناقص ماشي زائد. هاد الغوليكا غنديرو زائد برومي اكونت زائد الغوليكا معنا ني بيناليتي ني ماجوراسيون يعني برومي اكونت زائد الغوليكا تعطيك توتال افيرسي او بلو تار 31 شهر 3 ان بلس 1. دوزيام اكونت كذلك دوزيام اكونت صافي تكون لونتربريز سولات الوضعيه ديالها ما بقى ني غوليكا ني اكسيدون ني بيناليتي ني ماجوراسيون. ابارتي من دوزيام اكونت تروازيام اكونت تيبقى كلشي كونستون حتى لي فيرسمون تيكونوا كونستون. داكور هذه هي البريزونطاسيون ديال لي زيشيونس فيسكال. هاكا تكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو ديالنا هذا النهار اللي كنا شفنا فيه الكوريكسيون ديال هذا الاكزامان هذا. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا فيه الكوريكسيون ديال الاكزامان ديال 2015 2016. داكور الاكزامان بيان سور ديال البروميير سيسيون يعني السيسيون ديال النورمال. الى ذلك الحين نتمنى من الله انني نلقاكم في صحه جيده. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.